يا بنتي رحت حموم النهارده زي ما انا قلت لك، ورحت اخدت ماما معايا ودخلنا المحل نفسه اللي انا كنت قايله لك عليه اساسا، وكنا هناخد البلوزه منه انت عارفه يعني. دخلت اخدتها وطلعت وبعد كده مش كانت عجباني وما اعرفش ايه اللي حصل لي. رجعت تاني غيرها، مش رضوا يخلوني طب اغيرها، مش حبيبتي انا عارفه ايه مشغوله الوضع شويه، بصراحه. برجع اكلمك تاني. اوكي تمام. طب ممكن تنزلي يعني معايا بعد انت بكره شوية. ولا ايه الوضع ولا ايه نظامك يعني؟ يا بس بنتي والله فهميني. طيب مشغولة. يا بنتي انا مش عارفه اعمل ايه والله العظيم متضايقه. طب يا بنتي اوكي طيب يلا ماشي. اوكي سلام. اوكي اوكي سلام. اوكي ماشي ماشي. باي باي باي. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ وحشتوني جدا. النهارده جيت اتكلم معاكم شويه كده، نتكلم في مواضيع كعادتنا. خلينا نقول احنا النهارده هنتكلم في ايه. النهارده هنتكلم عن الرغي. ايه هو الرغي عند البنات، وليه احنا بنقول احنا رغايين، وليه الناس بتقول علينا اصلا رغايين؟ مش عارفه ان كان بابا ولا جده ولا عمه ولا اي حد في حياتك هيقول عليك رغاي، بما انه احنا بنات فطبعا جايين علينا زياده. بالمناسبه احنا اساسا مش بنرغي كتير ولا حاجه، بس انتوا بتشوفونا كده عشان انتوا عايزين تشوفونا كده. يعني صاحبك اللي بيتصل عليك وبيهري في اي موضوع وبيتكلم في اي حاجه وبتسمع له وبتقعد بالساعات بترغي معاه وتحور، ولا زمايلك في الشغل اللي بتقعد معاهم طول اليوم عمال تتكلم في اي حاجه وخلاص، ان كانت في الشغل ولا على مديرك ولا على اختك ولا على ابوك ولا على امك، مش فرقت. في الاول وفي الاخر مش محبوسه كلمه الرغي في البنات. يعني مش تيجوا تقولوا علينا رغايين زياده. يا جماعه احنا مش رغايين والله، ده احنا كويسين اهو. شوف حتى انا بتكلم بهدوء، مش بتكلم بسرعه. اهدوا عليا بقى. وعشان كمان ما تقولش ان انا ظلمك وجاي عليك وانا بتكلم بالراحه وانت بتتكلم بسرعه وبترغي، لا يا عم اهدى شويه. في دراسه اتعملت على موضوع انه ازاي فعلا البنات بتتكلم او بترغي كتير، وكمان الدراسه اثبتت، او في دراستين تحديدا اثبتوا ان البنات بتتكلم كتير وبترغي، بس في مقابلهم 34 دراسه اثبتت ان الراجل بيرغي اكتر من الست. يعني لو جينا حسبناها بالميزان هنلاقي كفه البنات اقل جدا من كفه الشباب. فياريت ما تقولوش علينا رغايين. خليني اقول لكم بقى ونفتحها على البحر. طبعا السبب الطبيعي للموضوع ده انه البنات بشكل عام بيحبوا يتكلموا زياده. بيتكلموا زياده ليه؟ ومش هقول بيتكلموا زياده، اساسا هم بيحبوا يعبروا عن مشاعرهم. يعني بيحبوا يتكلموا في تفاصيل يومهم، تتصل عليك تقول لك يا حبيبي انا حصل لي كذا النهارده، عايزه تخرج المشاعر اللي هي جواها مش اكتر. يعني بينك وبينها الفرق انه انت شويه صامت وقاعد كده، بتحب ترجع من الشغل تقعد كده في زاويه لوحدك ما تتكلمش مع مخلوق، ولا تطلع بتكون مقضيها مع اصحابك طول النهار وما ترجع انا تعبان مش عايزه اتكلم، ولا حتى لو كلمتك في التليفون بتقول عليها زنانه عشان هي بتتصل عليك، بس هي فعليا بتكون عايزه تتكلم معاك عشان تحكي لك تفاصيلها، عايزه تحس بيها مش اكتر، عايزاك تحطك في كل صوره يومها مش اكتر من كده. لمعلومات سيادتك الكريمة، البنات مش زي بعضيهم. يعني البنات بشكل عام مش كلهم رغايين، ولا اساسا مش بيرغوا يا جدع. هما بيحبوا ان هم يفضفضوا شوية، يعني بيحبوا يعبروا عن مشاعرهم. طبعا ست البيت اللي قاعدة في البيت مختلفة تماما عن الست اللي بتشتغل. يعني حضرتك لما تكون متجوز وست بيت، عندك ست بيت في البيت قاعدة بتربي عيالك وقاعدة مع حماتها طول النهار ومشغولة باختك وبكل التفاصيل البيت، فهي طبيعي لما ترجع من الشغل حضرتك وتكون بقى تعبان وهلكان وقاعد كده ومش عايز تتكلم ولا كلمة، تكون هي جاية عايزة بس تقولك تفاصيل يومها الكريم، ايه اللي حصل فيه، عايزة تحس ان انت موجود معاها، تحتويها، تحس بيها، تفهم هي فيها ايه، لانه هي معزولة عن العالم الخارجي، ما عندهاش وضع اجتماعي يسمح لها ان هي ترغي طول النهار مع الناس عشان تحس بالتعب وما تتكلمش. طبعا هي مش بترغي، هي بتفضفض مش اكتر. افهموا في فرق بين الفضفضة وفي فرق بين الرغي. وطبعا عندك الست اللي بتشتغل. الست اللي بتشتغل طبعا مش زي ست البيت. يعني الست اللي بتشتغل بيكون عندها تواصل اجتماعي كويس جدا، يعني بتروح على الشغل بتشوف زمايلها وبتشوف صحابها وبتشوف كل الناس، وبترغي معاك حضرتك شوية، وبترغي مع ماما وبترغي مع بابا وبترغي مع اخوها، بتجيب طلبات البيت، بتطلع على الماركت، بتطلع على اي حتة. فدي بيبقى عندها تواصل اجتماعي، فعدد الكلمات اليوميه اللي هي بتتكلمها معاك اساسا بتكون اقل جدا من الست اللي قاعده في البيت، وده بسبب التواصل الاجتماعي. يعني ما تجيش تحكم على واحده قاعده في البيت ان هي بتشكي لك همها او ان هي بتفضفض ان هي رغايه. هي مش بتكون رغايه، هي فقط عايزه توصل لك معلومه او تحس بيها او تحس بمشاعرها وتفاصيل يومها. يعني البنت مش رغايه. فبس نفرق بين الحاجتين يا جماعه. وخلينا كالعاده بتاعتنا نتصل على حد ناخد رايه في الموضوع ونساله سؤال عن موضوع الرغي، اذا فعلا هم شايفين انه احنا بنرغي ولا لا. خلينا ناخد اتصال معاكم. الو. الو، ازيك؟
الله يخليكي. ماما عامله ايه؟ الحمد لله. بصي يا حبيبتي، انا بعمل فيديو بخصوص موضوع الرغي، وكنت حابه اسالك سؤال بصراحه. اتفضلي يا حبيبتي. تمام. هل انت برايك انه البنات بترغي اكتر من الرجاله، ولا انت بتشوفي العكس انه الرجاله كمان بيرغوا اكتر من البنات؟ والله يعني ساعات بحس ان البنات بترغي اكتر من الرجاله، بس في بعض المواقف بتخلي الراجل يرغي كمان زي الستات، يعني زي البنات يعني. ايه هي المواقف؟ طيب لو ممكن تقولي لي موقف مثلا او حاجه. يعني مثلا الراجل لو مش مرتاح في بيته، اول حاجه ما بيصدق يعملها ان هو يلاقي حد يرغي معاه كتير، بقى انا بيتي في كذا كذا، فاهمه؟ كده يعني. والبنات بالعاده بترغي في ايه طيب؟ البنات في العاده بيرغوا اي حاجه، يعني كل اللي بتعمله في يومها لازم تصطاد اي حد عشان خاطر تقول انا عملت النهارده وسويت ورحت وجيت وجبت واشتريت، فاهمه؟ كل حاجه بتخصها وكل حاجه بتعملها في يومها لازم تحكيها يوميا لاي حد بقى. يعني ماما، هو اي حد؟ اي حد. يعني مثلا انا ممكن كل يوم كل شويه اكلم ماما اقول لها ماما انا عملت كذا كذا دلوقتي، واقفل بعدها بشويه ده انا جبت كذا كذا، فاهمه؟ طول اليوم بنتكلم كده يعني. اوكي، شكرا. ماشي يا قلبي. هو ده اللي كنت سألك عليه، وشكرا على اتصالك الحلو او مداخلتك الحلوه دي. العفو. ماشي، سلام. سلام. خلينا ناخد الاتصال التاني ونشوف هتقول ايه. الو. ازيك يا جميل؟ الحمد لله يا جميل. ضغطت عليك انا كتير. عايزه اسالك على موضوع، بما انه انا بتكلم النهارده على موضوع الرغي، وعندي حلقه على موضوع الرغي. برايك البنات بترغي اكتر من الشباب، ولا الشباب بيرغوا اكتر من البنات؟ اكيد البنات. اكيد البنات؟ اكيد. ليه يا مفتريه؟ لا اكيد البنات، لان الشباب اصلا خلقهم ضيق، ما بيحبوش يتكلموا كتير. والسبب ده بيتكلموا كتير. البنات بتتكلم كتير ليه طيب من وجهة نظرك؟ بيتكلموا كتير وفي مواضيع كتير، وبيحبوا الرغي، يعني بيحبوا يرغوا. طب ليه؟ طب انت ليه ايه مثلا، بما ان انت بنت، لو سألتك انت بترغي كتير ليه؟ ايه اللي بتتكلمي فيه وبترغي فيه كتير اصلا؟ بتكلم في كل حاجة، في اي حاجة، المهم ان انا ارغي وخلاص. لكن الولد بيبقى كلامه على قد السؤال ويسكت خلاص. اوكي، يعني انت عمرك ما شفتي واحد؟ طب انا السؤال بس، عمرك ما شفتي واحد ولد بيتصل على انتيمه ويقعد يرغي معاه ويهري مثلا؟ ما اعرفش، ممكن ما بيتصلش، بس ممكن لو متقابلين قاعدين في مكان يرغوا، لكن مش زينا، ما بيكلموش موبايلات، يعني مش زينا يقعد نتكلم بالساعات في الموبايل، لا هما لا. اوكي ماشي يا قلبي، شكرا على المداخله الحلوه دي. العفو، ولا يهمك. باي. باي. ودي كانت الإجابة التانية. وخلينا ناخد كمان اتصال من حدا من أصدقائي ونشوف رأيه في الموضوع. ألو. ازيك؟ اهلا بحضرتك، ازيك؟ الحمد لله. انا كنت حابه اخد رايك في موضوع، بما ان انا بعمل فيديو عن موضوع الرغي، فكنت حابه اسالك سؤال. اتفضلي على طول. السؤال هو، هل فعلا البنات بتتكلم او بترغي اكتر من الشباب، ولا الشباب كمان بيرغوا اكتر من البنات؟ طبعا الانطباع السائد انه الرغي اكثر عند البنات، ده انطباع عند الرجاله والشباب عموما. بس انا في رايي شخصيا انه الرغي بيعتمد على الشخصيه بتاعت الانسان بغض النظر عن نوعه، سواء رجل او بنت. يعني بيكون في حد رغاي بطبعه، ولد او بنت، وفي حد مايل بالصمت اكتر. فانا من وجهه نظري انها ما عندهاش علاقه بالنوع، هي عندها علاقه اكتر بطبع الانسان، بشخصيته يعني. بشخصيته بالضبط حضرتك. وطبعا لها علاقه بالثقه والراحه. في حد بيكون رغاي مع حد، في حد بيكون متحفظ مع حد، بس زي ما قلت لحضرتك يعني انه هي بتعتمد على الشخصيه اكتر من النوع. ده في وجهه نظري انا. اوكي، شكرا جزيلا على المداخله الحلوه دي، وان شاء الله يعني برجع اكلمك. شكرا لحضرتك. ايوه، سلام. سلام. وزي ما سمعتوا اصدقائي وهم بيقولوا ارائهم، اتمنى ان انا كمان اسمع ارائكم. في الاول وفي الاخر
في ناس بتقول انه احنا رغايين، بنات بيتكلموا عن بنات ان هم رغايين، وفي شباب بيقولوا لا هي اهتمامات، وفي ناس بتقول لا هي شخصية. يعني في الاخر هي مشاعر واحاسيس وتفاصيل يوم حابين نعيشها وحابين نحكيها لغيرنا، مش رغي خالص، عايزين نعبر عن نفسنا. فاحنا المفروض ان احنا نسمع اي حد حابب ان هو يتكلم معانا في اي تفصيله، لانه التفصيله الصغيره اللي انت مش شايفها صغيره دي هي ممكن تفرق معاه، لانه انت بتحتويه. فلو سمحت نسمع بعضينا وما نقولش على بعض ان احنا رغايين. شكرا جزيلا على موضوع ان انتوا النهارده سمعتوني واتفرجتوا على الفيديو ده، واتمنى ان كل الفيديوهات تكون عاجباكم، واتمنى كمان الفيديوهات اللي جايه تعجبكم. لو عندكم اي تعليق يا ريت تشاركوني فيه، ولو عندكم اي حاجه حابين ان انا اشتغل عليها او اي موضوع حابين ان انا اكمل او اتكلم فيه يا ريت.